8 و8، 8 و8 16، هي هذيك 52 الف ريال، والاضاءة ب 4000 ريال. ولكن انا ننصحكم احسن تاخذوا هاد ال LED هذا. الى هذا كنرطب، هذا ضروري ندير الرويحه، كنعطر راسي، كنبدل بيجامتي، نعس نقيقيه. يعني واخا ماشي ضروري يكون راجلك ولا مجوجه اختي ولا مجوجه، نقي اختي حالتي لراسي. صافي الكبيلات ديالي، هي واحد مولاتي حريره ما شهيتكم فيها، ريحتها عاطيه مرة الزنقه، خلاتها كوثر. دابا غنطلع نبدا نشوي. نخليوه هكا ولا؟ نديري ليها كل كمون. ال côtelette درت ليها البنات غير البزار والملحه وشوية الزيت هكا باش ما يلصقش ليا في الشوايه. سيري قلبي مخماره اللي بقات الاخرى، سيري. صافي. وبالنسبة للمخ درت ليه هو والكبده، درت ليه غير الكمون والملحه، والكفته déjà دايرة كيدير لينا. ايوا يا البنات، اليوم غندير لكم ان شاء الله جولة في الكوزينة ديالي من بعد ما كملت الاصلاحات. تقولي صدعتي لنا راسنا امينه بهاد الكوزينة. يا اختي راه فرحانة بكوزينتي، غنطير من الفرحة. المهم غنشارك معكم كل شيء ان شاء الله، وغنجاوبكم على بزاف الاسئله. قررت انني ندير فيديو خاص ونجاوب على كل شيء باش ما نبقاش نجاوب كل بنت بوحده، وغندير لكم جولة خفيفة وظريفه. المهم شفتوا اصلاحات اللي درت، ما هرست ما دقدقت عاوتاني، بركة دقدقنا وهرسنا داك المره. وتغييرات اللي زوينة عجباتني، النتيجة كانت بصراحة مرضية ليا بزاف بزاف. نتمنى تكون مرضية لكم حتى نتوما. وال qualité ديال التصوير، هادشي كله على ودي التصوير ال qualité ديالو تكون زوينة. ايوا صافي. المهم انا غنجاوبكم على كل شيء وغنقول لكم الاثمنه وكل شيء ان شاء الله. يلا خليكم معايا في هذا الفيديو، ما تنساوش تشجيعاتكم لاختيتكم امينه. اول حاجة الكبيدات، درت هنا خديت هذا البلاكار، راكم شفتوها الزوينات. هذا البلاكار انا نحلو لكم، ندير لكم جولة لداخل وتشوفوا المعينات اللي فيه. صراحة هاز ليا العجب المعجب، بلاتي حيت مركبة ال prise مبغاش يتحل ليا. تحية ال prise ديال، ها انتم شفتوا المعينات. بصراحة هز ليا المعينات كاملين، هز ليا داكشي ديال ال électronique، الشوايه ديال الضو. المهم هز ليا كلشي. راه شفتوا، اللي ما شافش الفيديو هو راه كله بيض، هذا راه انا اللي غلفته هكا باش ما يتكرفش ليا. qualité زويونه، فيه واحد جوج ثلاثة أربعة ديال الطبيقات. هذا البنات ما عرفتش بشحال حسبوا ليا بالضبط. مهم في الأول كان قال لي 30 ألف ريال، ولكن الزوينات ديالي من بعد ما كنت قررت، كنت أنا في الأول نقول لكم كنت غندير. في الأول كنت غندير غير طاجيرات بيضين simple الزوينات عاديين، طاجيرات كنت غندير ثلاثة. كانت عندي فكرة غندير وحده هكا من هنا حتى لهيه، تزيد تهبط شوية غتجي وحده وسط منها وتجي غاده، وهنا تجي وحده اخرى. يعني الطاجيرات بويض simple، وغندير فيهم ميعناتي وغناخد صافي. كنت غنخلي داك البلاكار ديالي. في الاخر ملي مشينا تما ولقينا هاد البلاكار، قال لي بدر خدي هاد البلاكار مع الطاجيرات. قررنا ناخذ هاد البلاكار هذا، حسبوا لي ب 30000 ريال مع الطاجرات اللي كنت غندير ب 6000 ريال، يعني 36000 ريال البنات اللي كنت غنصلح بها الكوزينة. يعني غنشري هادوك هما اللي كنت ناوية ندير، مع ضروري كنت ناوية نصبغ هادو. بالنسبة للصباغه انا نشارك معكم حتى الصباغه اللي صبغنا بها، حيت بزاف البنات سولوني عليها. المهم الصباغه ديال الزيت هذه انا نوريكم الماركة، احسن ماركة خدا بدر. ايوا صافي نرجعوا معكم البلاكار. منين كيف ما قلت لكم ما بغيتش ندير الزوينات ديالي هادو كاينين في الابيض بحال هادو اللي غيهزوا ليا الطاجيرات وهما في الابيض، ما بغيتش نديرهم. قلت لبدر لا ما عاجبينيش صراحة، شوفي فيهم الغبرة هادي. انتم اختكم امينه الموسوسه، والله الا فيهم الغبرة خصني نمسحها. قلت لكم ما بغيتش نخلي هادو. المهم كنعتذر على الصداع حيت كنصور لكم بالنهار، يعني العشية الدنيا مطر دايزين تيدوز عاد نكمل لكم. قلت لكم ما بغيتش ندير داك الطاجيرات تيبقاو هكا معربيين هازين ليا هاد الحديدة تيهزوا ليا الطاجيرات. هي فين اقترح عليا النجار قال لي ديري هادو. صافي عجبتني الفكرة، واخا يعني كنت غنزيد الفلوس لان كنت غنخدم هادوك ب 36 البنات. صدقت صاوبت هاد الطاجيرات والبلاكار ب 52 الف ريال، 2600 درهم. وهاد spot اللي دار ليا هنا 200 درهم البنات، 5 دار ليا، يعني ال total اللي خدا النجار هو 56 الف ريال، يعني 2800 درهم البنات. هادشي باش تقامت عليا الكوزينه. وراكم شفتوا البلاكار شهز ليا العجب حتى هاد الطاجيرات، واخا خلعتوني كتقولي عندك يطيحوا لك والله الا خلعتوني بصراحه. راه ما عمرتش فوق منهم الماعن بزاف، ما معمراش فوق منهم. ها نتوما يعني ماشي بزاف متقله عليهم. هنا الكويسات والله يحفظ والله يستر وصافي. بالنسبة كنتو قلتوا لي الطباصل قلبيهم غيتوسخوا لك غيتعفنوا، لا الكبيدات ديالي ما كيتعفنوا ما كيتوسخوا. علاش؟ حيت انا ميعناتي كلهم كنستعملهم، يعني الطباصل كنستعملهم كاملين. راه كتشوفوا كل مرة كنحط طباصل جداد، ما كنبغيش نبقى نحط في نفس الطباصل، يعني كنستعملهم كنبقى نغسلهم ما كنخليهمش بلا غسيل. وبالخصوص ان ما بقاتش عندي البوطه هنا، يعني الحمد لله ما غيبقاش داك هكا. واخا كانت عندي البوطه هنا الحمد لله معناتي ما كانوش كيتعفنوا ولا كنخليهم حتى كيتعلكوا، يعني كلشي كنخدم به. الكيسان ديما كنجبد الكيسان كل نهار نجبد الشكل، كنبغي ننوع هكا في الطبيله ديالي مع وليداتي. هذا جاوبت على واحد التعليق وشنو بزاف، يعني تعليق اللي جاوني هكا وشنو اخر. عاوتاني قلتوا لي الطباصل قلبيهم امينه، ما تحطيهمش هكا على وجههم، قلبيهم. ما يمكنش نقلبهم حيت اكثر الطباصل عندي مديكاليين ماشي مديكاليين، هما style ديالهم من الفوق ماشي simple، من غير هادو اللي عندي simple، يعني من الفوق كيكونوا مبومبيين، يعني الا قلبتهم غيبقاو مهزوزين وغيبقاو يلعبوا فهمتوني، يعني غيبقاو الطباصل كيتقرقبوا حيت ماشي ال plat كلهم تقريبا مزوقين وهكا مبومبيين وخاويين من الوسط كلهم تقريبا. الكحلين حتى هما هادوك دايرين هكا مدرجين. المهم تقريبا الطباصل كلهم عندي معوجين بحال مولاتهم. حتى الكويسات حتى هما اكثرية دوك الفوقانيين راه عندي معوجين، غير هادو اللي من هنا اللي قلبت على وجه على الراس ديالهم هما اللي مقادين، ولا دوك ديال الكلاس هما هكا موجين، داكشي علاش ما قلبتهمش. ايوا صافي البنات، ها نتوما جاوبتكم دابا. النجار مهم البلاكار يقدر يكون حسبوا ليا ب 28، حيدت ليه 100 درهم 28، يعني حسبوا الطاجيرات بشحال، بلاتي نحسب ونقول لكم. الطاجيرات البنات ب 1400 درهم بلا اضاءه، 1400 درهم 28000 ريال. والبلاكار تا هو نقولوا 28000 ريال هي 52000 ريال، ياكم 8 و 8 8 و 8 16، هي هذيك 52000 ريال. والاضاءة ب 4000 ريال. ولكن انا ننصحكم احسن تاخذوا هاد ال LED هذا الا ما بغيتوش تحفروا هكا. انا كون يعني طاحت عليا هاد الفكرة قبل كنت ما غنديرش هاد الاضاءة ديال spot هادي اللي هنا اللي تقبليه بها البلاكار، كنت ندير غير هادوك احسن. تا هما مضويين مزيان البنات، ها نتوما راه الاضاءة زوينة فيهم. هادوك ما كيتقاموش عليكم غاليين كيف ما قال لكم بدر. هذاك الاضاءة كتتباع المترو البنات، وعلى حسب الحجم راه كاين العريض الا بغيتو تعرض من هذا كيكون عرض من هذا كيكون حتى لهنايا، كاين اللي رقيق على هذا رقيقه، وكاين المتوسطة هذا متوسط كتاخذوه بالمترو راه ما غيتقامش عليكم بزاف البنات. والكاش اللي كيركب فيه راه وريتكم كيفاش كيركب، حتى هو راه ماشي غالي، 2 مترو كتقطعوه على حسب الحجم اللي بغيتو. ساهل تقطعوها بالموس ولا ديو كاع اللي بغيتو ترتاحوا من تماره، غديو العبار ديالكم exact في شي وريقه تقيدوه وغديوه لل droguerie ملي تبغيو تاخذوه، قول لي قسم لي على هاد العبار، هو غيقطعوا لك تما. حنا راه غير بداك اللي قطعت به الورق اللاصق سميتو هذاك، ما عقلتش سميتو هذاك البنات، هذاك هو اللي قطعنا به مع ماضي دغيا كيقطع. ايوا صافي. والصباغه انا نوريكم الصباغه الى ماركة دابا غنطلع نصورها لكم. بالنسبة لهاد اليديدات خدينا هادو الصغار ب5 دراهم، وكاينه الكبيرة انا كنت غناخذ الكبيرة البنات كنت غنديرها هنا الوسط كنحسبها ليا ب9 دراهم، وهادي 7 دراهم. هادي راه متوسطه ماشي قد هادي، راه كاين الاحجام ديالهم. هاد اليديدات ب7 دراهم. انا منين فكرت مع المجر كبير وغندير غير وحده الوسط غيبقى يميل ليا، وبخصوص مجوره راه ماشي يعني شي مجوره اللي السكة ديالهم زوينة، يعني خصك تفورسي باش تجبديهم. داكشي علاش قلت البادر دير ليا جوج، ولكن درت واحد الخطا اللي هو فادح راه باقي ما صلحناش. المهم انا نقول لكم هي فين خدا ليا هاد جوج وركبهم ليا، ولكن النجار بادر ما خدمش عقله لانه جا لصق هادي. انا قلت ليه العبار هكا بصراحة، ولكن كان عليه انه يكونترولي الباب. دابا هاد الباب ملي كنبغيو نحلوه كيتلاقى مع الساقطه. شفتوا؟ عاد غنشوفوا شنو واش غنقصوا منه ولا قال لي نقدر يبدل هادو عاوتاني يزيدوهم هنايا ويسد داك التقابي بداك سميتو ال produit اللي كان كيسد به ويعاود يصبغهم. المهم هذا واحد الخطا درناه وصافي. المهم كوزينه تنقات ولا المنظر ديالها زوين. وداك اللي قلت لكم هاد اليديدات راه بحال اليد ديال بلاكار اللي خدينا، هانتوما شفتوا بحال اليد ديال بلاكار. ايوا صافي. بالنسبة للبنات اللي كيقالوا لي بزاف كون درتيه البيبان بالزاج ولا هادي، لا البنات انا ما بغيتش ندير البيبان اصلا، نزيد المزيد دقيق. الا بغيت ندير البيبان خصني نزيد الفلوس، وماشي تاني تاع هي الفلوس ما كايناش حاليا، ولكن كون درتها في راسي كنت غناخذها، يعني غنتسلف وغندير البيبان، ولكن انا ما بغيتش نديرها بالبنات البيبان، بغيت نخليها هكا بحال شكل cuisine américaine. اكثرية الا دخلتوا الانستغرام ولاو كيديروا الكوزينتهم هكا، كيديروا سطاجيرات بحال هكا مفتوحين، ما بقاوش كيديروا داك البيبان بزاف. دابا داكشي علاش عجبني هذا الشكل، قلت ندير هذا الشكل احسن. وتا الطاجيرات راه ولاو la mode عاوتاني، طاجيرات بويض. الا زعما الا متبعين الموضة ديال هذا الشيء غدوخو بحال انا كنقيم داك الانستغرام كنحماق فيه. يعني منين شفت الطاجيرات عجبوني، حمقوني الطاجيرات في الابيض، هما فين قررت نديرهم، ولكن ما بغيتش داك اللعيبة تبقى هازه. داكشي منين قال لي اقترحي لي هذا الموديل، وهذا ال modèle déjà حتى هو شايفها في الانستغرام وكان عاجبني، ومنين ضربت حسابي قلت بلا ما زعما غنضيع الفلوس، واخا كنت باغا ندير في حويجات اخرين بداك، واخا مبلغ قليل كنت باغا نزيد حويجات اخرين عندي في الدار، ولكن اللهم لك الحمد، الله يجيب الرزق. صافي هي فين قلت ندير هادو. ايوا صافي الزوينات، هادشي اللي كاين. صافي تتعطوني تنتوما ارائكم، ومهم الحمد لله انها عجباتكم، وبالخصوص ثاني عجبتني مع الطاجيره بيضاء وال micro-ondes بيضاء، وداكشي جا داكشي assorti يا اختي. واخا la vaisselle ماشي بحالهم ولكن la vaisselle في لون الثلاجة عاوتاني غادا assortie مع الثلاجه. ايوا صافي الزوينات ديالي، هذه هي الجولة في كوزينتي، نتمنى ان شاء الله تعجبكم. بزاف اللي كانوا قالوا لي كون درتي ورق لاصق حتى في ال potager في الابيض، كنت غنديرو والله الا كنت غنديرو، بالخصوص انه شاط ليا rouleau كبير، قلت غنمشي ناخذ غير بحالو الصغير، حيت هو ال rouleau اللي غلفت به البلاكارات. هذا البنات راه خديته ب 80 درهم فيه 10 متر، يعني غلاف ليا هادشي وشاط ليا، كنت غنديرو وغنمشي نشري واحد اخر غير الصغير ديال 5 متر، راه واقيلا ناقص الثمن. غير هو من الاحسن بصراحة تشريو ديال 10 متر، حيت كيتقام ناقص بزاف على انك تشري 5 متر في 5 متر. كنت غنغلفو وصافي، منين عييت وعكزت صافي قلت بلاش، وما عرفت من هنا لقدام نقدر ترشق ليا نغلف نبدل غير هكا، حيت ساهل كيتلصق ساهل وساهل تحيديه، يعني ماشي شي colle غتلصق وتخسر لك الرخامه ولا هادي، يعني كيتحيد بسهوله. نقدر من بعد عاوتاني ترشق ليا واحد السيمانة ولا جوج نقدر عاوتاني نبدل، وتنتوما قولوا لي رايكم شنو كاين. واخا هو بصراحة راه ما غيصلحش للتكرفيس، لان بحال كتقطعي بالموس ولا تخبطي شي حاجة راه كيتقطع، لانه ماشي بحال هذا الصح والعمل البنات، هذا الصح والعمل. راه شفتو وقتاش درتو عامين دابا، ما كيقولش اح مع الحكان وكنغسلو كلشي. اما هذا اللي درت هنا الفوق راه ماشي شي حاجه، يعني خصو تهلو مزيان. ايوا صافي الزوينات، كي جاتكم كوزينتي وكي جاتكم الجولة فيها؟ صافي فرشت هاد الطابيه، من بعد ان شاء الله بصراحة الطابيه صدقات واعرة هادو ديال تركيا. من بعد بغيت نشري شي طابيه اللي تكون زوينه، تكون هكا deux pièces، فهمتوا البنات؟ باش ندير هادي نكحزها لهنا وندير الصغيوره ديالها اللي هي حدا رجليه تحت رجليه. ومن بعد كما قلت لكم دور الحركة عاوتاني غناخذ ان شاء الله تريه اللي تكون حتى هي الاضاءة ديالها مجهده، تكون ندير فيها بولا مجهده، وتا التريه كيكون ال qualité ديالها حتى هي راه التريه كتلعب دور، ما تكونش مغموقه من الجنب باش تدير ليا الخيال، فهمتوا؟ خصها تكون مفتوحة شي تريه ان شاء الله من بعد باقي ماشي دابا. ايوا صافي الزوينات، يلا المهم خليكم معايا في هذا الفيديو، ما غنكملوش معكم غير بجولة في الكوزينه، ضروري شي شهيوه نشارك معكم شي شهيوه خفيفة ظريفة. يلا خليكم معايا. المهم مقررة اليوم ان شاء الله باغا ندير الحريره، ولكن ضروري خصني ندير معاها شي حاجة. المهم اللي درتو اكيد غنشاركو معكم الزوينات. يلا انتم باقيين معايا. صافي الكبيدات ديالي، كملت معكم الجولة في كوزينتي. تستكرد الحريره. بالنسبة للحريره شحال مرة شاركتها معكم، كان الحمص مفزق على حسب نتوما الافراد العائله، زقريضات القزبور معدنوس مع الكرافس العدس، درت كلشي في دقه، درت واحد الطريفات ديال اللحم. الا عندكم شي عضيم باش كيطلق البنه ما كانش بلاش. العطريه شوية البزار، شوية السكينجبير، شوية الكركم، وقبيصه ديال القرفه كتعطي مذاق بصراحة زوين، والملح على حسب الذوق. وغناخذ واحد البصله كبيرة ولا جوج بصلات متوسطين، غنطحنهم اكيد في Moulinex مع شوية الماء، وغنكبهم على هادشي كامل، كنشحرو وكنسد عليه يطيب شوية، وعاد كندورو التدوار راه معروف عادي. صافي الكبيدات ديالي، هي واحد مولاتي حريره ما شهيتكم فيها، ريحتها عاطيه مرة الزنقة خلاتها كوثر، خرجت لي ريحه الحريره برا الزنقة حدا مول الحانوت. يلا درت ليها عاوتاني شوية السمن دابا بعد ما دورتها وكلشي. ما شاركتش معكم الطريقة حيت شحال مرة شاركتها معكم. صافي هو غلا السمن نطفي عليها. ايوا المخيمرات ديالي هما تا هما كنطيبهم وصافي. وغنشويو شوية ديال الكفتة، ما عرفتش واش نشويها انا في الدار ولا قلت لكوثر الا مشاو للجزاره يوبا ويجيبوها من تما. قلت لها عرفتي شنو، كنا شويتوها تما وهنيتونا من روينه الفاخر وما عرفت شنو غيديروا، واش يشويوها تما ولا يجيبوها حتى لهنايا. البنات ها نتوما كوثر دارت لي العباسية للكوزينه، انا اللي خصني ندير العباسية، صدقات هي دارتها لي، قالت لي انا فرحانة بك بكوزينتك. مشات جابت نتوما مال الخير كل خير في دارو، جابتنا تخليطه ديال الشوا. ايوا معوله زعما غتجيبها بشوية، تصدقات الو امينه شعلوا الفاخر شوية عابرة ومشى الحال مع بابا صايم، مشى الحال. صافي طيبت الحريره، طيبت المخيمرات، دابا غنطلع نبدا نشوي. نخليو هكا ولا نديري ليها كل كمون. ال côtelette درت ليها البنات غير البزار والملحه وشوية الزيت هكا باش ما يلصقش ليا في الشوايه. سيري قلبي مخماره اللي بقات الاخرى سيري. صافي بالنسبة للمخ درت ليه هو والكبده، درت ليه غير الكمون والملحه، والكفته déjà دايرة كيدير لينا هذاك فيها العطريه كيديرها زوينة، قزبور معدنوس والبصله، واحد العطريه فيها الورد والقزبور حبوب مطحون، واحد العطريه زوينة ما درت ليها حتى اضافه. حتى الاخر الا جاتنا مسوسه نديروا ليها مليحة وكامون. صافي طلعوا كوثر دابا تشوي، وانا راه المخيمرات باقا ليا شي وحيده هي اللي بقات. مزيان هادشي اللي بقى. لا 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 مالك تهاوشتي، خليه حتى الغدا ولا لا. صافي الله يجعل البركة. ها نتوما مخيمراتي بقات وحيده. صافي الحريره تنحطو، تنبغي نحطو في الشوايه. بديت شوي بعدا الاخرين، الحيحه نايضه عندي في الدار، كنغوتو على المباشر معاكم، معيشينكم معنا في الاجواء. والدخاخن البنات العباسية كلها دخاخن. شوفوا باش كنشعلوا الفاخر وكنشويو ونحيدوا الدخان بالشوشوار. كوكوك هذا يتحرق. كوكوك سيري جيبي هذيك اللي كنهزو بها الشوا، داك المقص. والله الا عندنا كلشي بحال ما عندناش. سيري بجريه. دخاخن ما خلانيش فين نصور. ما شهيناكم البنات، ما شهيناكم. ها مخ كوثر على مكبروا مخ. ذكية تبارك الله عليا، تبارك الله ذكية ذكية. يوك يوك لصق يوك عيني. ايوا يا الكبيدات ما داز ليا وما حلا ليا داك الشوا بلا راجلي زماني مسكين. ايوا والله يعاونو على وليداتو. كي كيقولوا المصريين لقمة العيش ماشي ساهله والله، حيت مسافر البنات لواحد المدينة بعيدة، كيخدم مسكين بعيد في جهة الغرب من ليه واحد سيدي قاسم، لا يعرف سيدي قاسم. ايوا البنات وما كيساليش بكري، يعني كيسالي الخدمة 10 9:30، عاد كيشد الطريق كيوصل هنا 12 12:30 بعد مرات الوحدة، وكيعيا وخصو الصباح عاوتاني كينوض مع 6 الصباح يشد الطريق. وليت كنخاف عليه في الطريق بصراحة، الله يحفظو يا ربي، الله يحفظو. دعيو معاه البنات. داكشي علاش وليت كنقول ليه بقى تبات تما وهو ما كيبغيش يبات. اليوم اللي قال لي صافي غنبات اليوم، حيت غدا خصو يمشي يقضي شي شغل بكري، داكشي علاش غيبات اليوم تما. ايوا صافي قلت لكم ما يبات تما والدار خوات عليا اليوم. ايوا ما غندي ما يدار دابا. صافي تعشينا، قاديت مواعن في la vaisselle اللي تغسل باليد تغسل، جمعت الدنيا كلها وعاد هبط نغسل عاوتاني مواعني اللي خاصين بوجي. هادشي تتوسخوا ليا البنات، بغيت ندوز عليهم دابا، ما حدي ما عندي ما يدار دابا في الليل، كنبقى سهرانة. قلت راه نغسلهم، كنغسلهم بهاد الشيتا نيت. كنت خديتها ب 260. كندير produit كنبقى نحكهم وحده مع وحده هكا حتى كنقيهم، نحيد منهم كلشي صافي، وكنشفهم وكنديرهم في الشميشه وصافي. غنغسل وجهي، ضروري كنغسل ب CeraVe البنات، عاد كنغسل نرطب بهاد CeraVe. البنات ضروري تغسلوا وجهكم في الليل، ما كتغسلوش بهاد CeraVe، اي صابون كتغسلوا به، اي جيل ديال الغسيل كتغسلوا به، لكم اختيار. تقدروا تغسلوا غير ب gel intime، حتى هو كنت كنغسل به انا شحال هادي وجهي ملي كنت كنديرو، يعني كنشري كنديرو. دابا مبقيتش كندير بصراحة gel intime، اكثرية كندير البنات Bétadine ديال l'odeur، غزاله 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 غزاله. ايوا صافي، داكشي علاش كناخذ هذا كنغسل به وجهي، واعر الوجه البنات، ما كيخليش كما كنقول لكم ديما ليدام في الوجه ولا الحبوب يخرج لك، بخصوص الوجه خصو يتغسل في الليل، لان كيقي النهار كامل هو الشمس والوسخ والغبره و l'écran كيشد الغبرة وهادي والليدام الطياب، وفي الليل تنعسي وعاد كيخرج داك ليدام صافي، حيت البشرة ديالنا كتنفس في الليل، يعني كتجر كاع داك الميكروب اللي في البشرة ما مغسولاش، وعاد داك ليدام اللي كيطلق صافي، داكشي باش كيولي الحبوب والوجه حالته والبشره حالتها. ضروري تغسلوا وجهكم الكبيدات ديالي في الليل صافي. كنغسل بهذا، كنرطب بهذا، ضروري ندير الرويحه، كنعطر راسي، كنبدل بيجامتي، نعس نقيقيه. يعني واخا ماشي ضروري يكون راجلك ولا مجوجه اختي ولا مجوجه، نقي اختي حالتي لراسي، لبس بيجامه نقيقيه، نحيد عليا البيجامه اللي فيها ريحه الشوا وريحه الماكلة وريحه الزيت وريحه كلشي، لبس بيجامه النعاس زويونه وندير الرويحه وصافي. كندير هاد الكريم هذاك، باقا كنديروها البنات غير اليديه، ما عرفتش واش نديرو لوجهي ولا لا، مازال ما تايقاش فيه بصراحة كنديرو غير اليديداتي حتى هو بعض المرات صافي. هاد الكريمة البنات Sudocrem خديته، وبزاف البنات شافوا عندي في الطاجيرات وقالوا لي واش كديري لوجهك، حيت كيقولوا كيديروه للوجه كيبيض. البنات انا جربته ما بيضش، ولكن ما درتوش لوجهي، ما نكذبش عليكم، وما كيبيضش بصراحة. خديته انا على حساباش، كنت باغا نديرو لعنقي من اللور، حيت باقي لي عندي داك الكلف، ما كنتش ما تبعتش شي حاجة ديال الماسكات وداك الشيء قليل، ولكن خصني ضروري نبدا ندير داك الشيء البنات، شجعوني شجعوني. نبقى ندير ماسكات يوميا ولا نهار ونهار لا. العنقي باقي عندي شوية الكنف في عنقي وتحت بيطاني، داكشي علاش خديته. ولكن اكتشفت فيه واحد الميزة اللي واعرة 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 واعرة، ضد العرق، خطير العرق البنات، هو راه ديال الحراق ديال الطياب، تقدروا هكا بالخصوص المراة اللي عندها الفخاض وفي الصيف كيبقاو يتحكوا ليها وكطيب، كديريها اختي من بعد ما تغسلي وداكشي، كديري شوية ودهني هكا، نساي داك الطياب عليا. اللي عندها الثدي ديالها كبير وكيطيب ليها من التحت، ديريها اختي حتى هو. الحراق الا تحرقتي في يدك ولا شي حاجة كديري كيبرد عليك. والعرق الكبيدات، العرق واعر العرق، والله ما تبقاو تعرقوا واخا يكون الحرارة ديال ما عرفت شنو، تعرقي كتفزقي، ولكن شي ريحه خايبة راه تقولي غزاله البنات. خديتو ب 105 دراهم، ولكن راه سير غيدير لكم واحد 6 شهور ولا 5 شهور، حيت هذا كبير، تقدروا تاخذوا الصغير ديالو ولا المتوسط. انا المهم قلت احو بردت، خديت الكبير كيطيح اقتصادي وكيخرج كمية كثيرة. رانا دابا خديتو تقريبا شهر وزيادة، ها راه يكون شهر وزيادة، شوف راه باقي عامر. ها مع العلم راه كندوش تقريبا يوميا، وكنديرو هكا لتحت بيطاني بلاصة ديك الكريم اللي كنت كندير ديال العرق، ديك فالز مع قطعوها، ما زعمتش ناخذ شي حاجة اخرى البنات. وهذا منين درتو على اساس انه يبيض ليا، اذا بيا كنكتشف فيه هذاك الشيء. ايوا صافي الكبيدات، مهم باش ما نطولش عليكم الفيديو هنا غنقول لكم بسلامه عليكم، وغنقول لكم نوضوا تهلاو في راسكم هاد الليلة، الا ما تهليتوش في راسكم غنعطيكم طحطح طاطاكم امينه انا راه دابا طاطاكم، انا كن نشجعكم. يلا اختي يلا نوضي تهلاي في راسك، غسلي طريفاتك وديري شي كريم اللي عندك، واخا نيفيا ماشي ضروري اختي يكون عندنا شي حاجة غالية، اختي نعتنيو براسنا باش ما كان، وندير هكا رويحه نعطر راسي ونقاد حالتي ونتصور تصاورات بحال اللي كندير انا، وكنلقى بيت الدار كنقاد حالتي ونقاد المكياج ونشط شعري ونتصور تصاورات ديالي خاصين بيا. كاين التصاورات اللي كنحط في الانستغرام، وكاين التصاور ديالي خاصين كنحطهم كنحتفظ بهم ولا كنحطهم هكا في story ديالي ديال الواتساب. ايوا صافي زوينات، يلا نوضي نوضي اختي الحبيبة، نوضي تهلاي في راسك نوضي. وصافي هنا غنقول لكم بسلامه عليكم، تهلاو في راسكم.